ملفات بوليسية، قصص من ملفات الشرطة المغربية، كتبها الأستاذ عبد اللطيف بوحموش، صاغها للإذاعة ويقدمها عبد الصادق بن عيسى. ملفات بوليسية، القصص التي نقدم لكم هي من صلب الواقع. تعمدنا تغيير أسماء الأشخاص وأحيانا الأماكن، وإذا ما وقع تشابه أو تطابق في الأسماء أو الوقائع فإنه من باب الصدفة ليس إلا. ملفات بوليسية. خزانة الفقيه، الحلقة الأخيرة. مرت سنتان على زواج الفقيه عبد الرحمن بن عبد الله من عائشة بنت العربي. كانت في البداية خادمته التي أنقذته من الأوساخ التي غرق فيها يوم فقد القدرة على المشي. تزوجها وتكفل بأيتامها الثلاثة. في تلك السنة الثانية أنزلهم منزلة أبنائه إذ لم يكن له ولد. استعاد منزل الفقيه الحياة منذ أن حلت به عائشة. من حين لآخر كان الشيخ يقيم حلقات للذكر، كما أن المنزل لم يكن يخلو من زائر من طلاب العلم، فقد كانت للفقيه عبد الرحمن مكتبة يضرب بها المثل من حيث غناها وتنوعها. لما حلت عطلة الصيف حلت ضيفة على منزل الشيخ ابنة أخيه فاطمة التي قدمت من وجدة. لم تكن قد زارت عمها منذ سنين طويلة. للمرة الأولى تراه مقعدا يستعمل كرسيا متحركا. حسب الشيخ أنها تذكرته وجاءت تزوره إحياء لصلة الرحم، خير أنها ما أن علمت بأن التي ترعاه إنما هي زوجته، حتى ثارت في وجه المرأة واتهمتها بالشعوذة وبأنها استغلت حالة الضعف التي آل إليها الشيخ لتسيطر على ماله وأملاكه. لم تتوقف فاطمة عند ذلك الحد، بل أبلغت شقيقها علي عميد كلية الآداب بمراكش الذي لم يتأخر في الوصول. ثارت ثائرة الفقيه، وبعد أن ذكرهما بأنهما تخليا عنه يوم كان بحاجة إلى المساعدة والشفقة طردهما من البيت. كانت تلك الزيارة حافزا للشيخ ليرد على نكران أبناء أخيه للجميل. كان يعلم أنهم يتحسسون أخباره حرصا على ما سيؤول إليهم من ميراث، ولذلك نراه قرر أن لا يدع لهم ما يرثونه منه. كانت خزانة الكتب أثمن ما يملكه الشيخ، وقد قرر أن يبيعها، وكان قبل زيارة علي وفاطمة يرفض ذلك. هو الآن يريد بيعها حتى لا تؤول إلى من تخلوا عنه في محنته. في السابق كان يفكر أن يهديها إلى مكتبة المدينة، ولكن كثيرا من المهتمين تحدثوا له عن مخطوطات اختفت من مكتبات بعد إهدائها إليها. باعها أطراف همهم الأول المال. دعا صديقه الفقيه بالمامون وكلفه بأن يتولى بيع الخزانة. بعد أيام تلقى عرضا محترما، احتفظ لنفسه ببعض الكتب ووافق على البيع. طلب من الفقيه بالمامون أن يقسم المبلغ بالتساوي بين ربائبه، وأن يقوم بفتح حساب بنكي لكل واحد من الثلاثة ويودعه تلك المبالغ على ألا يتصرفوا فيها إلا بعد بلوغهم سن الرشد. وهب الفقيه عبد الرحمن باقي ممتلكاته إلى زوجته. لم تكن عائشة على علم بما قام به زوجها، كما لم تكن تعلم أن الشيخ ضمن مهرها المنزل الذي يسكنه. بمرور السنوات تدهورت الحالة الصحية للفقيه. كان مع ذلك لا يفتر عن شكر الله على أن وفقه لمساعدة اليتامى الثلاثة ربائبه الذين تمكنوا من مواصلة دراستهم إلى المستوى الجامعي. ولما أحس باقتراب أجله
سلم الفقيه بن المامون وصية كتبها بخط يده، وطلب منه ألا يستعملها إلا إذا دعت الضرورة إلى ذلك. ذات صباح أصابت الفقيه عبد الرحمن بن عبد الله نوبة قلبية لم تمهله سوى بضع ثوان، بعدها أسلم الروح. سرى الخبر في المدينة العتيقة لسلا. مات الفقيه عبد الرحمن بن عبد الله. في اليوم التالي بعد صلاة الظهر شيعت جنازة الفقيه، شيعه إلى مثواه الأخير جمهور غفير، كما حضر الجنازة عدد من الفقهاء قدموا من خارج سلا، ولكن أيا من أبناء شقيقه لم يكن من بين المشيعين. دفن الشيخ إلى جوار والديه وإخوته في زاوية سيدي علي التي كان قبل أن يصاب بالإعاقة يتولى بها إمامة الصلوات الخمس. الآن آل الأمر إلى ربيبه إبراهيم. مرت عدة أيام، وذات مساء اقتحم منزل الفقيه ابن أخيه علي عميد كلية الآداب بمراكش. كان معه جماعة من رجال الحراسة استأجرهم من إحدى الشركات. أمرهم بطرد عائشة أرملة الفقيه عبد الرحمن وأولادها من البيت، بيت أجداده. لما لاحظ علي أن خزانة الكتب اختفت زاد التوتر حدة. سأل عنها عائشة التي ردت بأن الفقيه تصرف فيها قيد حياته وأنها لم تكن تتدخل في شؤونه تلك. ولكن علي لم يصدق المرأة، اتهمها بالسرقة وتقدم بشكاية في الموضوع لدى وكيل الملك. لم تكن عائشة تتوقع أن تجعلها الأيام متابعة أمام القضاء وبتهمة السرقة، لم تكن تتوقع وهي لا تصدق ما يحدث الآن. استدعاها عميد الشرطة المكلف بالدائرة الأولى تأسيسا على تعليمات توصل بها من وكيل الملك الذي أمر بإجراء بحث في الموضوع وتقديم الأطراف مع جمع كل الأدلة ووسائل الإثبات. كان العميد قبل أن تحضر أمامه عائشة قد دون ادعاءات علي بن عبد السلام ابن شقيق الفقيه عبد الرحمن. لم يكن في أقوال عميد الكلية ما يدفع إلى الشك في صدقها. ثم حضرت عائشة إلى مقر الدائرة الأولى للأمن. كانت متشحة بالبياض إذ لم تكن العدة قد انقضت. كانت لدى العميد فكرة تكاد تكون راسخة، إن التي أمامه الآن لم تكن بالنسبة إليه سوى خادمة عرفت كيف تستحوذ على عقل الفقيه، ثم بعد ذلك على ما كان يملك. صارت زوجة الفقيه بين عشية وضحاها. تلك هي الصورة التي كونها العميد عن عائشة. فجأة فتح باب مكتب العميد، أذن بإدخالها. لما رآها بدت له متأثرة لفقدان عزيز، كانت تبدو عليها علامات الوقار. أبلغها العميد بموضوع الشكاية التي تقدم بها علي ابن أخي زوجها الهالك. عرض عليها مضمون ما يدعيه الرجل. قالت إنها بعد وفاة زوجها الأول لم تكن تنوي الزواج، ولكن إجبارها على الرحيل عن السكن الوظيفي الذي كان يشغله زوجها أجبرها على العمل في البيوت، وذاك ما جعل الفقيه عبد الرحمن في طريق حياتها. حكت للعميد كل المراحل التي سبقت زواجها من الفقيه، وكيف وضع أبنائها موضع أبنائه وساعدهم على إتمام دراستهم. لم يرصد العميد في أقوال عائشة ما يؤيد ادعاءات علي عميد الكلية، ولكنه كان بحاجة إلى أدلة ملموسة تؤيد أقوال المرأة في موضوع خزانة الكتب مثلا. قالت عائشة للعميد إن الفقيه سي عبد الرحمن ظل يتمتع بكامل قواه العقلية إلى أن توفي، وإن الدليل الأكبر على ذلك أنه كان يدير بنفسه حلقات الذكر والمجالس التي كان يحضرها عدد من العلماء وكثير من أصدقائه. أضافت عائشة أن السي عبد الرحمن تصرف في خزانة كتبه وهو في كامل قواه العقلية، وإنها كدأبها لم تتدخل في ذلك. كان العميد قد فكر في الإبقاء على عائشة رهن الحراسة، ولكن ما أدلت به دفعه إلى إعادة النظر في الأمر. اتصل بوكيل الملك وأبلغه بتلك المعطيات،
وتم الاتفاق على أن لا تغادر منزلها وأن تحضر إلى المفوضية كلما تم استدعاؤها. وافقت عائشة. كان على العميد أن يعمق البحث حول ما أدلت به عائشة. في المستندات العامة لم يكن ما يفيد بوجود سوابق لعائشة أو لأي من أبنائها. وجه العميد معاونيه إلى الحي الذي تقطنه عائشة لتقصي أخبارها. جاءت المعلومات تثبت نقاء سجل المرأة، بل إن الشهادات التي توصل بها الباحثون جاءت تذكر أفضال المرأة وعنايتها بالفقيه عبد الرحمن. تم استدعاء عائشة من جديد إلى مفوضية الشرطة. طلب منها العميد أن تدله على شخص من معارف زوجها يكون على اطلاع أكثر من غيره على أسرار الراحل. كانت تعلم أن الفقيه محمد بن المامون كان أخلص الأصدقاء للمرحوم سي عبد الرحمن، كما أنه كان المؤتمن على كثير من أسراره، ولذلك كانت أول من فكرت فيه. قالت للعميد إن الفقيه سي محمد بن المامون هو الذي يعرف كل شيء عن زوجها الراحل. كان الفقيه بن المامون كما رأينا عدلا لدى المحكمة الشرعية. قبل أن يتصل به حرص العميد على استكشاف أحواله. جاءت كل تقارير تؤكد ما عرف عن سي بن المامون من ورع وسعة علم ودراية بمجال اشتغاله. لم يستدعه العميد إلى المفوضية ولم يبعث بأحد من معاونيه لاستجوابه، بل قرر أن يزوره بنفسه في مكتبه. اصطحب معه آلة راقنة وأحد المفتشين لكتابة المحضر. رحب الفقيه بالعميد وبمساعده، وأبدى استعدادا للإدلاء بالشهادة حول كل ما يعرفه عن المرحوم سي عبد الرحمن بن عبد الله. تحدث عن صديق العمر، عن سنوات الدراسة الأولى، وعن القرويين، وعن ذكريات مشتركة. ولكن الذي استوقف العميد تلك المرحلة التي تلت إصابة المرحوم الفقيه عبد الرحمن بالشلل، ومعاناته مع العزلة التي فرضها عليه المرض وهجران الأصدقاء وأبناء أخيه سي عبد السلام. حكى الفقيه بن المامون عن ذلك اليوم الذي حضر فيه علي نجل الفقيه عبد السلام بمعية زوجته الفرنسية وأبنائه، وعن الألم الذي سببته اللامبالاة التي تعامل بها علي مع عمه الذي لم يكن يجد من ينظف فراشه ويطعمه. قال الفقيه بن المامون إن عليا الذي كان عميدا للكلية بمراكش أبان يومها عن كفر بما لعمه عليه من أفضال. حكى الفقيه بن المامون عن عائشة الطيبة التي حلت بمنزل الفقيه عبد الرحمن خادمة تسعى على عيالها الأربعة، وكيف قبلت بالزواج منه، هو العاجز عن كل شيء، وكيف استطاعت أن تعيد إليه الإحساس بالحياة. أفضى الفقيه بن المامون إلى العميد رئيس الدائرة الأولى بسلا بقرار المرحوم سي عبد الرحمن إنزال أبناء زوجته منزلة الأبناء منها، وقدم الوثيقة التي تثبت ذلك، كما تحدث عن بيع المرحوم خزانة كتبه وتبرعه بما حصل عليه من البيع لربائبه. أفضى الفقيه بن المامون للعميد بسر همس به الفقيه الراحل في أذنه يوم زواجه من عائشة. قال إنه أمهرها 10,000 درهم والمنزل الذي كان يسكنه الفقيه. لم تكن عائشة نفسها تعلم بذاك السر. كان مساعد العميد يمنح الجلسة إيقاعا بكتابته المحضر على الآلة الراقنة. بدا العميد وقد حصل على ما يدعم موقف عائشة، ولكن الفقيه سي محمد بن المامون أضاف للعميد شيئا آخر، فقد أخرج من درج مكتبه وصية كتبها المرحوم الفقيه عبد الرحمن بخط يده. في رسالته تلك يؤكد الفقيه الراحل أنه عمد إلى كتابة هذه الوصية لعلمه بأن أبناء أخيه لن يدعوا أرملته عائشة ولا أبناءها يهنؤون بالحياة. حكى في تلك الرسالة الوصية الألم الذي سببه له تنكر أبناء أخيه له في الوقت الذي كان في أمس الحاجة إليهم. قال إنهم لم يذكروا شيئا مما قدمه إليهم بعد وفاة والدهم، ولذلك قرر أن يضع حدا لكل ما يربطه بهم. كانت الرسالة الوثيقة الأخيرة التي تسلمها العميد، ضمها إلى المحضر وباقي الوثائق التي توفرت
ثم أحال الملف على وكيل الملك الذي ما أن اطلع عليه حتى أعاده إلى العميد وطلب منه أن يبلغ مضمونه إلى المشتكي وأن يأمره بإنهاء احتلاله للبيت الذي آل إلى عائشة. لما حضر المشتكي علي عميد كلية الآداب لم يكن يخامره أدنى شك في أن المعركة حسمت لصالحه، ولكنه لم يلبث أن اصطدم بالحجج والدلائل التي تؤكد حقوق عائشة في البيت وفي كل ما خلفه المرحوم. وبينما انسحب علي وقد يئس من الحصول على المنزل بعدما يئس من الظفر بخزانة عمه الفقيه، كان الفقيه بالمامون يخبر عائشة بأن المنزل جزء من صداقها ويطلعها على وصية المرحوم إليها وإلى أبنائها. ملفات بوليسية.